اهي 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 ماشيه اهي بالراحه اهي. اسمها حربايه، شوف ملونه بلون سبحان الله. انا ادخل لها من هناك كشافات عشان ننزلها على اسمها ايه، قناه ايه. لقينا حيوان غريب شكل اهي، مغيره حربايه اهي، مغيره نفسها، مديه لون الورق ولفه ديلها على الشجره يا سبحان الله. اجيبها لك يا يوسف، نجيبها للعيال يتفرجوا عليها. يا سبحان الله، ده بتمسك ليها زي الايد اللي قدام دي، بتمسك بصوابعها ومعلقه ديلها اهوت في الشجره اهي، تمشي ببطء شويه. هجيبها كده اهي اهي، بتتحسس على حاجه عايزه تمسك فيها، تتنقل من ورقه لورقه. ودلوقتي احنا في مرسى مطروح، حيث غابات او اشجار التين البرشومي. احنا بنجمع لقينا الحيوان العجيب ده، واخده لون الشجره اهي. متبانش من الورق اهي اهي. انا مقربه منها كده، وممكن كمان احاول امسكها اهو ايديا اهي، بس انا برضو مش عايز ازعجها. مكان لمكان، من ورقة لورقة، من فرع لفرع، ما تبانش قوي